شنو؟ شوفي حتى les baguettes هذوك تاع شنو، شوفي نو كاين شي يخص الامور تاع كوريا ولا الطبخ الكوري. شوفي حتى هذيك الصوص تاعهم هذاك. شوف العنب 65 وقت العنب جيب انا مخليت. شوفي حتى الخيار هذا خيار. شوفي ديال 65 حتى هذا حتى c'est vrai هذا. اي شايفه كيما هذوك شغل تاع اسمها صح كي مخلل يطيبوا به. لا لا هذا ديري فيه كيما تاع السوريين اردن مصريين، هذا اوراق العنب والاخرين لا المخللات. وهذا فوق هذا فوق. لا لا قلتي يكون هكايا صح هذا. هذا مشيتو المرة اللي فاتت هاوليك والله ايه ما كان اللي كاتشب ستار. هذه المليحة، هذه ايه هذه هذه المخيرة. في اللي كاتشب هذه خير. صح هذه خير، هي المخيرة. ها هي شوفوا. ثقيلة ماشي كيما الصوص هذه. شوفي هذه اسمها هذه فود، الاخرى اسمها ما كان لا لا اسمها هذيك الشيء. هاي كيما هذا صافي 9 بزاف. هذاك فخير.